لقيت لهم الجد كون برعتهم وتهليت فيهم ودابا انا ما خدامه ما رده ما كاين غير انا وياه وصحي ما عندي حتى حد لا حني لا رحيم والحمد لله ونشكر الحمد لله ونشكر انا كسب باركه في الحبس خدامه في كل شيء تنشد الناس في اللي بغات تصبن صبان اللي بغات دير شنو بغات نديرها ليها وكنت واخا هكاك ما مرتاحاش رخمم ولادي ولادي شديت على غفله وخليتهم غير مع صاحبتي وصاحبتي ما عندهاش وخاك ما تنكونش مرتاحه تنقول عم الله اش واقع عليهم والله الله الله كانت عندي 6 شهور ديال الحبس وبقات لي غير 12 يوم وديك 12 يوم تنخمم نخرج اش ما غندير وشكون اللي غيخدمني وما عنديش شي حرفه زعما مزيانه وما عندي حتى تنكون ناعسه في بلاصتي وما مرتاحاش وما عرفت وليداتي واش واكلين واش شاربين واش ناعسين وتجا مع الصباح تيعيطوا وعيطوا عليا على غفله وطرت بالفرحه وما كدتني حتى فرحه وليت طرت بالفرحه قلت صافي وصل الوقت غنخرج عند وليداتي وفرحانه الحمد لله فرحت جاو عندي وقالوا لي راه جاك عفو ملكي وفرحت ودريت هما صحاباتي معايا فرحوا ليا وخرجت فرحانه مع سلمت على الدريس لحقت وخرجت فرحانه ومضافت فرحوا ليا مزيان حيت عارفين عندي بنياتي وما عندي تحت عندي الله فرحنا وما قدت انت فرحه وزعما الملك فرح اي مسجون فرحنا وجابنا حتى ديورنا وقالنا ما تخرجوش وحنا انا فرحانه لسيدنا انا فرحانه لي بزاف كثري انا بزاف وما عندي حتى واحد عندي غير الله هو ونحمد ربي ونشكر دابا خرجت وجيت عند صاحبتي ودابا قالوا لي ما تخرجيش وكاينه كورونا وما عندي ما ندير وصاحبتي على قد الحال وداكشي اللي عندها تناكلو انا وياها وتتبقى فيا حيت بزاف عليا انا وليداتي تتبقى فيا بزاف وما عندي ما ندير وهذا الشيء اللي عطى الله الحمد ربي وشكره هذاك القدس ما تبغيش العدوك وراه الحمد لله اللهم لك الحمد ودابا انا بغيت هناك الايام العاديه كوراني قدامه تمام ما عندي فين نخدم وقالوا لي ما تخرجيش ولا خرجي غادي يتجازك شي عقوبه وانا ما كنت على العقوبه داك القنت ما تبغي لا الله ولا العبد والحمد لله ربي ونشكره والمحسنين انا بغيتكم تشوفوها من حالي ومن حال وليداتي راه ما عندي تحت راه عندي غير الله وانتوما وسيدي ربي وسيدنا سيد ديك الفرحه اللي فرحنا وفرح امتي محمد راه كلشي فرحان وانا فرحان ومقداني فرحه وشوفوا من حال الله يجعل ربي سهل عليكم وخليكم وليداتكم وخليكم اللي عزيز عليكم الا ما شوفوا حالي وشوفوا حدك اللي سامع راه عندي غير الله وانتوما الله يرحم لكم والديكم